سوية وشاعرا متألق من واسط العطاء، كتب عن كربلاء بروح الثائر بميراث العقول المتفكرة، المتألق والمبدع علي عويس، فحيوه ببركة محمد وآل محمد. ما نسكن احنا نخدم حسين وهلا، يجمع الخدام كوكب اسمه كوكب كربلاء. خارطة كربلاء، الحسين كان ما ينشاف من كثر الجيوش، كان ما ينشاف من كثر الجيوش والرماح العالية وخيل وخنادق، ذن راح عن كلهن وظل الحسين هسه ما ينشاف من كثر الفنادق. كان ما ينشاف من كثر الجيوش والرماح العالية وخيل وخنادق، ذن راح عن كلهن وظل الحسين هسه ما ينشاف من كثر الفنادق. هواي سلبيات يم جفوفه، ليش فشلك يا عباس؟ هم عنده أهل آل هاشم لو اجوا بالأربعين المهدي، وين الزينبين وخ الجمل؟ سؤال باشر. هواي سلبيات يم جفوفه، ليش فشلك يا عباس؟ هم عنده أهل آل هاشم لو اجوا بالأربعين المهدي، وين الزينبين وخ الجمل؟ شلون باكر لو اجت تقدر تزور وانت بين جفوفه باني لك محل؟ شلون باكر لو اجت تقدر تزور وانت بين جفوفه باني لك محل؟ كان ابو فاضل قبل بالطف ذبيح، هسه اعتبره ذبيح ومعتقل. صح تصيح بداخلك اعلى وحسين، بس تصيح بمظهرك اعلى وهبل. يستحم نخته وتحط ببابه ثوب ملبسه لعابه عريها بلا خجل، قطعة جفوفه يوصل السكنه ماي، وانت يم جفوفه وصلت الغزل. والله انا متاكد الفندق حدر راس. انا متاكد الفندق حدر راس. الطفل حدر الخيل وافاه الاجل، والدليل احفر يلاقيك الرماد. مال صيوان العقيله من اشتعل، جاءت زينب عندما سمعت القوم ينادون اقطعوا رأس الحسين اقطعوا رأس الحسين، وصلت وجدت الشمر جالس على صدر الحسين. قالوا له شمر هذه زينب، قال وإن؟ قالوا له هذه ابنة علي، قال وإن؟ هنا جاء الرد الهاشمي من زينب، أعدك عالزلم فشلة من الحسين، أعدك عالزلم فشلة من الحسين، أعدك عن نثايم وهب تنقد، عمرك ما قعدت بصدر ديوان على صدر الحسين شلون تقعد؟ أعدك عالزلم فشلة من الحسين، أعدك عن نثايم وهب تنقد، عمرك ما قعدت بصدر ديوان على صدر الحسين شلون تقعد؟ عمت عين الوقت وقفني وياك، أظن كبران قايم ما يوجد، وانا بت الذي لو ياه خطار ومخلص خبز ذرعان يثرد، وعينه وبيته هن بلا بيبان بوقت بي حاتم من العوز يطرد، ونقش العجدار رسوم رغفان الفقر يندن خاطر موش ينشد، وعينه ودرب لله نشوف بالبيت وعلاقتنا قوية الروح والرد. كل هذا وتقلهم زينب منين شاياه وبيك طق بن ود. انا منين قلت لك انت المنين، ولك شهرين عطوة تروح تنشد، واحسب لبهاتك 1 2 عبرنا 10 صابع نرجع نعد. خادم انا منين قلت لك انت المنين، ولك شهرين عطوة تروح تنشد، واحسب لبهاتك 1 2. عبرنا العشر صابع نرجع نعد وقت. وقت خلى التي يندهها جبريل توقف ويا واحد نادها الناي. دبر لك قصايب مال بتليل واخرط شاربك من تحكي وياي. وقت خلى التي يندهها جبريل توقف ويا واحد نادها الناي. دبر لك قصايب مال بتليل واخرط شاربك من تحكي وياي. بهداي انا اقول لك اذبح حسين لو يرجع عدل ما اقول بهداي. بهداي انا اقول لك اذبح حسين لو يرجع عدل ما اقول بهداي. اقطع روسهم هي الزلم هيك. اقطع روسهم هي الزلم هيك. ترى ملوحة الثورة تبين بهاي. خلهم بالشمس تربية القاع. عيب الزلمة عندنا يدور فياي. اقطع روسهم هي الزلم هيك. ترى ملوحة الثورة تبين بهاي. خلهم بالشمس تربية القاع. عيب الزلمة عندنا يدور فياي. حفاي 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 اعتنوا لك مو من الخوف. حالات الفزعة من يرحون حفاي. حفاي حفاي اعتنوا لك مو من الخوف. حالات الفزعة من يرحون حفاي. أنا تندمت شي جايب اثنين ولد بس معركتنا احتاجت هواي. أنا تندمت شي جايب اثنين ولد بس معركتنا احتاجت هواي. أنا أول جفن يتكحل بروس. أنا أول جفن يتكحل بروس. وشويات الجمر بجفوف حناي. صعدت التل اريد يشوفني حسين. وجمعت اليتامى وشلت يمناي. موت براحتك هاي الزلم شوف حسبك كم محرم خيرهم جاي. من كان الرجل ينباع بتراب واسمع بالشمر ما جاب شراي. من كان الفحل ينباع بتراب واسمع بالشمر ما جاب شراي. صدق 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 من وزعوا غيره انت موجود؟ صدق صدق من وزعوا غيره انت موجود؟ انا اللي وزعت ما شفتك حذاي. صدق صدق من وزعوا غيره انت موجود؟ انا اللي وزعت ما شفتك حذاي. سويتك مرة صرت زلمة شلون؟ صدق صدق من وزعوا غيره انت موجود؟ انا اللي وزعت ما شفتك حذاي. سويتك مرة صرت زلمة شلون؟ مرة وهم من هذن المال هالراي. سويتك مرة صرت زلمة شلون؟ مرة وهم من هذن المال هالراي. خضر لك حلق من طه عباس سواكم زلم عن على ابو الماي. خضر لك حلق من طه عباس سواكم زلم عن على ابو الماي. ماخذنا اسيرة مكيف وياك. انا اللي ماخذتكم اسره وياي. ماخذنا اسيرة مكيف وياك. انا اللي ماخذتكم اسره وياي. سيفك والخليفة وانت والجيش كلكم مو بعالي وانتم وهاي.